بوري مش عايش معايا، مش عايش معايا. بس ايه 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 في ايه في ايه في ايه في ايه كل يوم مع بنت شغل، كل يوم مع بنت شغل. طب بس ايه ايه ده عشان خاطر ولادك، بس ايه ده عشان ايه يا بنتي هو فين رمضان يا رمضان تعمل حاجه يا رمضان يا عم سامي. انا مش عايش معايا، انا عايز افهم دلوقتي، انا عايز افهم لحظه واحده، مين اللي بعت لك ديت يا عم سامي؟ ده زميلتي في الشغل بعت لي تقرير، بعت لك بتاع ايه؟ اتبعت لكل الموظفين. يا حبيبي بالذات يا قلبي بعض اللي ناقص كمان. ايه يا رمضان؟ انا مش عايش معاك. ايه ده ايه ده؟ اتعلم من اتعلم يا ابني من حماك، اتعلم من حماك، اتعلم من حماك، اتعلم من حبيبي من ابويا. شغل شغل اه، واللي مش شغل شغل يعني حياتك حياه. ده ايوه اتعلم من ابويا يا اخويا. خلاص يا دي بقى انت. ايوه الو الو سامسين. مين معايا؟ مين انت يا استاذه؟ رد يا سامسين. ها رد يا سامسين. استنى اما نشوف مين، انا عارف مين اللي بيتكلم. ما اتكلمتيش بقالي اسبوع يعني. ما ترد يا سامسين. لا لا معرفش، انا معرفش حد بالاسم ده. مين معايا اصلا؟ رد يا سامسين. ايه يا ماما ايه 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 كنت ايه؟ مش عايز اعيش معاك. طلعني اتعلم منك يا سامسين. يا عم اتعلم ايه ونيلة ايه يا عم؟